بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حنتكلم اليوم في محاضرة مهمة جدا اسمها البورديتيلا. في نهاية هذه المحاضرة إن شاء الله حنستوعب سويا ما هي الجنرال فيتشرز للبورديتيلا والمورفولوجي والكالتشر، ثم حنتكلم على الباثوجينيسيس، حنتكلم على الدايجنوسيس، ثم حنتكلم على التريتمنت والبريفنشن. تعالوا نشوف أولا الجنرال فيتشرز للبورديتيلا. البورديتيلا حقيقة اللي اكتشفوها هم عالمين، عالم اسمه بوردت ونسبت له، وعالم كان معاه اسمه الجينجو. الاثنين هم اكتشفوا قضية بكتيريا البورديتيلا. الصفة الثانية ان في 3 سبيشيز، في بورديتيلا بيرتاسيس، وفي بورديتيلا بارا بيرتاسيس، وفي بورديتيلا البرونكوسيبتيكا. لكن بالتأكيد أهم واحدة على الإطلاق اللي هي البورديتيلا بيرتاسيس اللي هي بتعمل السعال الديكي. الصفة الثالثة انهم كلهم دول هم جرام نيجاتيف كوكو باسيلاي. بالتأكيد البورديتيلا بيرتاسيس بتعمل ويبنج كف اللي هو السعال الديكي، وما دام بتعمل ويبنج كف اذا بالتأكيد هذه البكتيريا حتكون ستريكت ايروبس، لانها حتصيب الجهاز التنفسي فعاوزة اكسجين، فحتكون ستريكت ايروبس. النقطة السادسة في الكيلر فيتشرز انها كابسوليتد، وبالتالي دي حتعطيها ميزة إضافية في الباثوجينيسيس. تعالوا نشوف المورفولوجي. المورفولوجي دي أكيد جرام نيجاتيف كوكو باسيلاي، نون موتايل، كابسوليتد، كمان نون سبور فورمينج. الكالتشر زي ما قلنا هي ستريكت ايروبس، عشان تنمو عاوزة كومبلكس انريتشد ميديا، وبالتالي واحدة من الأشياء المهمة إنه البكتيريا دي وجدوا إنها بتحب الفحم، فيروحوا يجيبوا الفحم ويخلطوه في البلاد اجار ويسموه شاركول بلاد اجار. غير كذا انه العالمين اللي قلنا عليهم بوردت والجينجو هم عملوا ميديا، جابوا بطاط على بلاد على جليسرول وخلطوهم مع بعض وسموا المكونات دي باسمهم. طبعا زي ما قلنا هي سلو جروور، يعني عاوزه من 4 الى 7 ايام عشان تنمو. لما تنمو دي بتعطينا كاركترستيك مورفولوجي على البليت اللي هي بتعطي عمليه الجريش وايت مع شايني كونفكس سيرفيس، ويسموها كده، يسموها ميركوري دروب ابييرنس، يعني زي عمليه نقطه الزئبق زي ما انتم شايفين، هي شايني كمان. الفيرولنس فاكتورز اللي بتعملها البكتيريا دي او اللي تمتلكها البكتيريا دي هي كابسوليتد، وبالتالي حتعمل انتي فاجوسايتوزس، حتعمل قضيه الاتاتشمنت. والاتاتشمنت هنا البكتيريا معها 3 فاكتورز تعمل بهم الاتاتشمنت. اول واحد اللي هو فيلمنتس هيم اجلوتينين، على السيرفيس حق البكتيريا فيلمنتس هيم اجلوتينين له سبيسيفيك ريسبتور على الهوست سيل حقنا، فحتعمل اتاتشمنت. هذا الاول. الامر الثاني اللي هو البروتكتين، كمان على سيرفيس بروتين. البروتكتين عباره عن سيرفيس بروتين على البكتيريا له سبيسيفيك ريسبتورز على الهوست سيل حقنا، فبالتالي طبعا الابيثيليال سيل في الجهاز التنفسي حتعمل كمان اتاتشمنت. اذا الى الان في معنا 2 فاكتورز بيعملوا اتاتشمنت اللي هو فيلمنتس هيم اجلوتينين والبروتاكتين. في واحد ثالث حنتكلم عليه بعد شويه. طيب الفيرولنس فاكتور اللي بعده نسميه احنا بيرتاسس توكسين. والبيرتاسس توكسين منه نوعين، نوع مرتبط بالبكتيريا ونوع يحصل له ريليزنج بالبكتيريا ونسميه فري. فالنوع المرتبط بالبكتيريا ان البكتيريا تلتصق به على الهوست سيل حقنا وعلى الابيثيليال سيل. النوع اللي هو الفري اللي بتعمل له ريليزنج اللي هو بنسميه بيرتاسس توكسين، لكنه يحصل ريليزنج، البكتيريا بتطلعه وليس باوند فيها. فبالتالي اذا عشان يحصل ما نسميها بالاتاتشمنت، عشان يحصل بالاتاتشمنت حيكون الاتي: في معنى الفيلمنتس هيم اجلوتينين اللي قلنا عليه قبل شويه، وفي معنى البرتكتين اللي قلنا عليه قبل شويه، وكمان في معنى البيرتاسس توكسين اللي هو الباوند فورم كمان حيعمل ادهيرنس. اذا البكتيريا دي تمتلك 3 عوامل يخلوها تحصل عمليه ما نسميه بالادهيرنس او الاتاتشمنت. طيب تعالوا نشوف الان ما وظيفه البيرتاسس توكسين اللي هو الفري اللي بتعمل له ريليزنج. اول وظيفه له انه لما تعمل ريليزنج للبيرتاسس توكسين بتعمل دمج للسيليا. فتخيلوا هذه بكتيريا طلعت البيرتاسس توكسين الفري فعمل ديستراكشن للسيليا. فهذا اول واحد. الامر الثاني انها بتعمل
البرتاسس توكسين الفري لو ما يحصل له ريليزنج بيعمل بروليفريشن للليمفوسايت ويحصل ليمفوسايتوزس. وهذه واحده من الاشياء اللي تخادعنا. احنا دائما لما نشوف في السي بي سي لما نشوف ليمفوسايتوزس نقول هذه اكيد فيرال انفكشن، بينما زي ما انتم شايفين الان واحده من اللي هي البورديتيلا بيرتاسس بتعمل ليمفوسايتوزس. شايفين كيف البلد فيلم الليمفوسايت ملان فيه. النقطه اللي بعدها في البرتاسس توكسين الفري انه بيأكت از ادينايد سايكليز، فيروح يحول الاي تي بي الى سايكليك ادينوسين مونوفوسفيت، فحيحصل ما نسميه بالتشامب. التشامب ده بيكون بيأكت از تشانل، فتخرج من الخليه كل الفلويدز، فتصبح الخليه تعبانه، الفاجوسيتيك سيل تصبح تعبانه، لا قادره تعمل كيموتاكسس ولا قادره تعمل كيلينج، فيحصل انهبيشن للفاجوسيتيك فانكشن. وبالتالي ما معناها؟ معناه انه حيد الانيت اميونيتي. الفاجوسايتوزس مش حتتم نتيجه لانها بتطلع زي ما قلنا الادرينال سايكليز اللي حيعمل في النهايه تشام، فبالتالي حيعمل ريليزنج او حتخرج الفلويدز اللي في الخليه، وبالتالي الخليه دي حتصبح ضعيفه مش قادره تعمل فاجوسايتوزس. النقطه المهمه في الفيرولنس فاكتور البرتاسس توكسين اللي هو فري كمان انه بيزود السنسيتيفيتي للهستامين. احنا نعرف لما في اي انفلاماتوري ريسبونس بيطلع هستامين عادي، لكن التوكسينز ده بيزود السنسيتيفيتي لهذا الهستامين اللي طلع، فالخلايا او الريسبتورز تقبله بشكل كبير ويحصل اريتيشن. واحده من الكوزز اللي بتعمل عمليه الكف المستمره انه في انكريز للسنسيتيفيتي للهستامين اللي طلع. الفيرولنس فاكتور الرابع يسموه تراكيال سايتوتوكسين. البكتيريا بتروح بتطلع التوكسين اللي هو تراكيال سايتوتوكسين، فحيروح يعمل ديستراكشن للسيليا، وبالتالي مش كده وبس، حيعمل حتى مش حيخليها يحصل لها ريجنريشن، فبالتالي حيعمل انهبيشن للسيليا موفمنت. طيب اكيد حيحصل كف اكيد، لكن في تصوركم الكف ده هل حيكون كف يعني مع البلغم ولا كف ناشف؟ بالتأكيد الكف حيكون دراي لأنه السيليا تكسرت، والسيليا هي اللي بتطلع الميوكس، فبالتالي حيكون دراي كف. إذا احنا قلنا الفيرولنس فاكتور على مستوى كبير عالي مع البورديتيلا بيرتاسس، في فيلمنتس هيماجلوتينين، وفي تراكيال سايتوتوكسين، وفي بيرتاسس توكسين. وزي ما قلنا البرتاسس توكسين بيساعد في الادهيرنس، بيعمل دمج للسيليا، كمان بيأكت از ادينالايد سايكليز، وبيعمل ليمفوسايتوزس على اعتبار انه بيعمل بروليفريشن كمان للليمفوسايت، وكمان بيزود السنسيتيفيتي للهستامين. طيب تعالوا نشوف الباثوجينيسيس لهذه البكتيريا اللي بتعمل ديزيز شهير جدا اسمه الويبنج كف او السعال الديكي. في 3 ستيجز بتحصل: كاتارال ستيج، بروكسيسمال كاف ستيج، والكونفاليسنت. تعالوا نشوفهم واحد واحد. الكاتارال ستيج، اول الديزيز بشكل عام ينتقل بالدروبلتس، ولو ما ينتقل الديزيز له سبيسيفيك ريسبتورز على التراكيا والبرونكيولز، فيكون له سبيسيفيك ريسبتور هناك. حيبدا الدور اللي هو كاتارال ستيج اللي بنقول عليه كولونايزيشن، ان البكتيريا هنا ما معنى كولونايزيشن انها حتستعمل المكان، وبالتالي ده الانكوبيشن بيريد حقه من اسبوع الى اسبوعين. حيبدا عمليه دور الكاتارال ستيج. ليش حيحدث الكاتارال ستيج؟ حيحدث للريسبتورز اللي بيعملوا اتاتشمنت، الثلاثه الفاكتورز اللي بيعملوا اتاتشمنت اللي هم فيلمنتس هيماجلوتينين والبرتكتين والبرتاسس توكسين اللي هو الباوند، دول حيستعملوا المكان. لو ما يستعملوا المكان بالمنطق دول معناها انه حيحصل بروليفريشن للبكتيريا، والبكتيريا دي حيحصل لها مالتيبليكيشن وحتكثر هذه البكتيريا. لو ما تكثر هذه البكتيريا هي اللي حتؤدي الى ما نسميها بالكاتارال ستيج. وبالتالي مواصفات الكاتارال ستيج انه يكون في فيفر، وفي راني نوز، وفي مايلد كف، والسنيزنج. وزي ما قلنا ده الانكوبيشن بيريد حقه من اسبوع الى اسبوعين. النقطة المهمة جدا هنا بالتأكيد في الكاتارال ستيج حيكون في لارج نمبر من الأورجانيزم أكيد، لأنهم بالثري فاكتورز عملوا عملية اتاتشمنت وبعدين بدأوا يتكاثروا. النقطة الثانية بالتأكيد هنا الأنتي بايوتكس حيكون مور افكتيف. ليش؟ لأنه عدد البكتيريا كبير، وبالتالي لو ما نستخدم أنتي بايوتكس حيقضي على هذا العدد الكبير. بعد هذا الكاتارال ستيج حيأتي الطور الآخر اللي بنسميه بروكسيسمال كاف ستيج، وهذا البروكسيسمال كاف ستيج ديو تو او ناتج
عن التوكسينز اللي حصل لها ريليزنج، اللي هو البرتاسس توكسين الفري بالاضافه الى التراكيال سايتوتوكسين، هم اللي حيعملوا البروكسيسمال كاف. هذه التوكسين اللي طلعت الان زي ما قلنا بتعمل عمليه مثلا اكتيفيت، بتعمل اكت از ادينايد سايكليز، بتروح بتزود السنسيتيفيتي لقضيه الهستامين. فايش اللي حيحصل؟ حيحصل ان الطفل ده حيعمل كف، وكل نوبه كف تستمر بشكل مستمر من 5 إلى 20 كف متواصله. فالطفل ده يسعد 20 مره، طبعا ما يتنفس في هذه اللحظات، فيخلص يا دوب اخر كف اللي هو ال20 فياخذ نفس، فيبدا ما نسميه هنا بانه يسموه كده، يسموه الويب او الويب، ومن هنا سموه ويبنج كف اللي هو قضيه زي سعال الديكي. فدي عمليه ما نسميها بالبروكسيسمال كف. بالتاكيد البروكسيسمال كف هي ناتجه زي ما قلنا عن التوكسونيك ستيج، عن قضيه برودكشن للتوكسين باي الفيرنس فاكتورز اللي قلنا عليها. وكمان بالتاكيد انه هنا سكانتي اورجانيزم، لانه خلاص العمليه ليست عمليه بكتيريا ولكنها عمليه التوكسين اللي حصل، وبالتالي الانتي بايوتكس هنا حيكون دوره اقل، لانه ما عاد فيش اورجانيزم عشان يقضي عليه. القضيه قضيه توكسين وليست قضيه اورجانيزم. اذا هذا الكاتارال ستيج طبعا هنا ممكن تكون زي ما قلنا 7 دايز، اسبوع، حتستمر الكاتارال ستيج الى من اسبوع الى اسبوعين، بعدين بروكسيسمال ستيج حتستمر كمان من اسبوعين الى 4 اسابيع، وبعدين ياتي طور الكونفاليسنت او طور الشفاء. في كومبليكيشنز، واحده من الكومبليكيشنز المهمه ان احنا نقول سكندري بكتيريال انفكشن. احنا مش اتفقنا زمان في الستاف اوريوس وفي الهيموفيلس انفلونزي انهم موجودين، الهيموفيلس انفلونزي تكلمنا عليها عاد احنا اليوم، انهم موجودين في الريسبيراتوري. فتخيلوا لو شخص حصل عنده عمليه البورديتيلا بيرتاسس، فحيحصل دمج في السيليا، فبالتالي حيحصل ان البكتيريا دي اللي هي ستاف اوريوس والهيموفيلس انفلونزي حيستغلوا الوضع وحيعملوا سكندري بكتيريال انفكشن وحيعملوا نيمونيا. فواحده زي ما قلنا كومبليكيشن النيمونيا بالاسبريشن، سواء بالاسبريشن لقضيه للاورجانيزم اللي هي موجوده اساسا ككارير او نورمال فلورا. النقطة الثانية ممكن يحصل ككومبليكيشن اوتايتس ميديا، ممكن يحصل ككومبليكيشنز مهمة ساعات يسموها السب كونجكتايفال هيموريج، على اعتبار انه في تيني بلاد فيزلز، البلاد فيزل رفيعة جدا، فتخيلوا من البريشر اثناء الكف ده يحصل رابشر لهذه البلاد فيزلز، فيحصل ما نسميها بالسب كونجكتايفال هيموريج. حتى ساعات يقولوا انه ممكن يحصل سيريبرال هيموريج نتيجة للبريشر مع الكف اللي حيحصل ده، لكن الغالب انه حيحصل سب كونجكتايفال هيموريج. كيف نعمل لاب دايجنوستس؟ سهله جدا، نروح نشوف اول شيء السبيسمن. اول امر بالتاكيد الدايجنوستس كلينيكالي اكيد 100%، والدايجنوستس اللاب دايجنوستس اللي حنقول عليه هو كجانب اكاديمي، لكن الاساس هو كلينيكالي. النقطه الاولى ممكن نعمل نازو فارنجيال سكريشن باي البري نازل سواب بالشكل هذا، او نخلي الطفل يعمل كف على بليت، نجيب البليت ونخليه يعمل كف. نعمل بعدها الخطوه الثانيه دايركت ديتكشن، سواء بالاميون في الدايركت اميون فلوريسنت، ان احنا نروح نجيب السلايد ونثبت عمليه الانتيجين اللي حصل، ونروح نجيب انتي بوديز مربوط بالفلوريسنت. فلو حصل انه بايندينج واعطانا عمليه الجرين ابل ابييرنس، نقول والله اذا هذه فعلا بورديتيلا بيرتاسس. او نعمل على طول من الدايركت من السبيسمن مباشره، نعمل عمليه نشوف هل الدي ان اي حق البورديتيلا بيرتاسس موجود عن طريق الريال تايم بي سي ار، او نعمل قضيه الكلشر، وهي زي ما قلنا في معنى الشاركول البلاد اجار، او معنى البوردت جينجو ميديا، ودي زي ما قلنا عاوزه 7 دايز، ونعمل لها ايدنتيفيكيشن بالاتي. طبعا هي بتعطينا كاركترستيك اللي سميناها ميركوري دروب ابييرنس، واحده من الاشياء الشهيره لها. عاوزين نتاكد انها فعلا هذه الكولوني هي فعلا البورديتيلا بيرتاسس، نروح نجيب الكولوني على سلايد، ونروح نجيب الانتي بوديز سواء محمل او مربوط بالفلوريسنت، او نعمل سلايد اجلوتينيشن، او هذا اللي هو انتي بوديز محمول او مربوط بالفلوريسنت. النقطه اللي بعدها اللي هي اللاب دايجنوستس بالسيرولوجي. السيرولوجي هنا يوزلس، ما لش معنى خالص. ليش؟ لانه مش حيظهر الانتي بوديز الا في الاسبوع الثالث،
من الديزيز، فبالتالي حيجي قد طور البرتاسس، يعني قد الناس يسمعوا به ويعرفوه كلهم ان هذا سعال ديكي، فما لهاش معنى لان الانتي بوديز هنا متاخره. كيف نعمل تريتمنت؟ نعمل تريتمنت كالاتي: اريثرومايسين يعتبر دراج اوف تشويس، والاريثرومايسين احنا نفضل انه يعطى زي ما قلنا ايرلي لان البكتيريا في الكاتارال ستيج بتكون عددها كبير. والنقطه الثانيه، لو في واحد طفل مصاب بالويبنج كف نعطيه اريثرومايسين، والطفل اللي مش مصاب كمان كبروفلاكسس نعطيه اريثرومايسين. البريفنشن الفاكسين القديم كان يسموه دي تي بي، اللي هو الدي للدفتيريا وهو عباره عن توكسويد، والتي للتيتانوس وهو عباره عن توكسويد، والبي عباره عن البرتاسس لكنه كيلر، ويعطى للتشيلدرن في الشهر الثاني والرابع والشهر السادس. لكن جابوا الفاكسين الجديد اللي يسموه كده، يسموه دي تي اي بي فاكسين. قالوا يا جماعه ما دام الدفتيريا توكسويد والتيتانوس توكسويد فنخلي البرتاسس توكسويد. فكيف عملوها؟ راحوا شافوا الجين المسؤول عن التوكسين، فغيروا في الجين مع المحافظه على الانتيجينيك ستراكشر زي ما هو، فتحول الى توكسويد ليس بالفورمالين ولكنه جينيتيكالي، فتحول الى توكسويد. فهذا اللي المفروض الان ينصحوا انه يستخدم هذا الفاكسين اللي هو الدي تي اي بي فاكسين. كنت معكم فيما مضى في موضوع البورتديلا برتاسس، تكلمنا عليها بالتفصيل. شكرا جزيلا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.